باقي أيام قليلة بس ويبدأ الحدث اللي ينتظره كل عاشق لكرة القدم. وأنت شو مجهز للمونديال؟ إذا بعدك تدور على طريقة لتعيش فيها المباريات بأعلى جودة وتجربة بث مختلفة، نجوم الرابعة أصبحت متوفرة داخل متجر النمور لحتى تكون أقرب لكل لحظة داخل الملعب. ولأن جينا نغير طريقة مشاهدتك للكرة، وفرنا لك باقتين: باقة كأس العالم منظومة متكاملة، أريال، receiver، remote و wire، وياها اشتراك المونديال بنفس الاشتراك. الباقة ال premium المنظومة كاملة، وياها خدمة ال beIN Connect، المشاهدة عبر التطبيق الرسمي، يعني تقدر تشوف المباريات على تليفونك أو الآيباد أو أي جهاز ذكي بأي مكان وبأي وقت. متوفرين حاليا داخل فروع متجر النمور بشارع فلسطين والسيدية. المونديال يقترب والتجربة الأقوى صارت أقرب إليك. مر على متجر النمور وخلي استعدادك يكون غير. للمزيد من التفاصيل اتصل بينا، نجوم الرابعة 6233، النمور ستور 7277.